كنا خطط مثال ايه ده؟ قلب التون نعم أصلا. عايز اقول كده طيب بس أنا شو مصدق مش شرط خلاص كده مش مهندس؟ تمام كده تمام. مش شرط ايه يا أستاذ؟ كده ايه يا أستاذ؟ كل خير كده بس يعني ايه مالك في كل خير صحيح سنة ولا سنة؟ في كل خير ايه يا أستاذ؟ ايه يا أستاذ؟ اول ما تحط ايدي على اي حاجه تبقى ايه اللي تحط ايدك على حاجة؟ طب يعني انا اي حاجه بحط ايدي عليها بصدقها عليها بتزيد ايه اللي تزيد يا أستاذ؟ طب سيب اللي نعم، فيها سيب. حضرتك بس حاطط ايدك عليها ليه؟ هتزيد هتزيد ازاي يعني؟ هو في الكلام ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي ده؟ ايه انت في ايه؟ انت قلبك طيب وابن حلال وده حلال الفلوس دي نزلت منين وازاي؟ نزلت زي ما نزلت ده حلال ده مين عمل؟ قول الحمد لله ايه؟ قول الحمد لله لا حضرتك انت اشتريت حاجات بتتحاسب عليها. لا دي فلوس انا الفلوس اللي جت دي كلها بتاعت انا هو حضرتك انت اخدت الحاجات وحسبتنا على المفروض دي كانت جايه. ربنا كرمك من مصر الفلوس دي بتاعت مين طيب؟ تحتك انت طب وانا ده فلوس انا اللي انا دفعها حسبت؟ ما اعرفش ما انت واخد بيها حاجات. ايوه بس دي فلوس اللي انا دفعها واخد بيها حاجات. بس دي كانت مين ربنا رزقك وده رزقك كل ده رزق ليا؟ يا عم استنى بس رزق مين استنى بس الفلوس دي تخصني لا حضرتك انت مش اشتريت حاجات. ما انا مش الجنيه بتاعتي لا واحد محفظتي كانت بتاعتك لما انت اشتريت حاجات. انت ما قلتش انت خدتها وحط ايده على ايدي لا هو في كده انت انا اعطيتك الحاجه انت كنت بتحاسب خلاص. ممكن بس دي المفروض بتاعت مين؟ خصك انت نعم استاذ. عايز مناديل للاسف مفيش مناديل. ما كان بقول تديك منديل على الفلوس انت نزلتها لي دي. منديل واحد الفلوس نزلت ازاي؟ انا عايز منديل واحد بعد هو بيتكلم مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انت مين يا عم انت؟ انت عايز منديل واحد الحاجات دي بتنزل منين؟ وايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هو انت عايز منديل واحد هو بس في انت مين يا عم؟ انا مش عايز منديل واحد بس اختراع انت مين يا عم؟ في خد مش عارف رزق برضه ده رزق انت اي حاجه مش عارفها فعلا؟ ده رزق انا عايز اخد بس ازاي الفلوس دي نزلت الفلوس دي كلها نزلت ازاي ومنين؟ طب يعني انا ممكن انت بتقول في بتضاعف الحاجه؟ يعني لو حطيتك الفلوس دي تاني بتاع المالي؟ المال مرة واحدة بس مال مره واحده؟ أنا ممكن أعملها يعني لو بس أنا على نص مليون طلع اللي أنت عايزه طب اقول له اطلع لك تدخله؟ أي حاجة هو عايز يطلعها والله قبل ما 100 جنيه جابوا دول اللي تاني يجيبوا أكتر رزقك انت لو معاك فلوس كلها طلعها لي. بسم الله الرحمن الرحيم. هو في ايه يا عم؟ ايه ده؟ بس ايه ده؟ جرامات؟ ده ولا ايه؟ طب اشمعنى هو نزل له ده؟ وزنها؟ وزنها؟ وزنها 200 جرام. شايفها ده؟ طب اشمعنى هو نزل له ده وانا نزل لي فلوس؟ رزقك كده هو رزقه كده احمد ربنا هو احمد ربنا صح انا وراني يا عم. شوف رزقك كده ايه ده يا عم؟ تعبيط ولا ايه؟ بيرفع مش 5 جنيه هو رزقك كده 2200 جنيه طلعتها تجيلي هو رزقك مش عايز رزقه انا عايز ال 200 جنيه بتاعتي ماشي ثواني بس ما ثوانيش يا عم انا عايز ال 200 جنيه بتاعتي بقول لك ثواني مفيش ثواني بقول لك عايز ال 200 جنيه بتاعتي يا عم ثواني بس يا عم مفيش ثواني لا بس انا هقول لك حاجه حلوه يا عم انا عايز ال 200 جنيه هعوضك عملت بص هعوضك ازاي بص انا هقول انا عايز بيضه واحده يا عم انت تعبان بس ايه برضه؟ يا عم بس انا 200 جنيه. بس وال 200 جنيه راحت فين اصلا؟ هي راحت فين اصلا؟ بس كده انا عايز بيضه واحده قول انا عايز بيضه واحده ربنا هيكرمك قلت انا عايز بيضه واحده انا عايز بيضه واحده هجيب لك بيضه انت عايزها انا مش عايز بيضه عايز بيضه ماشي اللي انت عايزه هجيب لك انت بس قلت انا عايز بيضه واحده انا عايز بيضه واحده ايه هو بص فوق ايه؟
بس على بالي يا عم الانجليزي بتاعك يا عم. هو في انت بتشتغلنا ولا ايه يا يا استاذ؟ عم في ايه يا عم انا بتشتغلنا ولا ايه؟ انت بتشتغلنا ولا ايه يا استاذ؟ انت بتشتغلنا يا استاذ التوفير الاستاذ دافع 200 جنيه نزل له يرجع مخرومه ونزل له بطه لعبه ايه ده؟ هو في ايه يا عم في كده في الدنيا؟ هو في كده في الدنيا؟ استنى انا بس عبيط يا عم ولا ايه؟ انت تعبان ولا ايه يا عم؟ يا عم انا عايز 200 جنيه يا عم بس انت بس كده يا عم انا عايز 200 جنيه بس انت هتقول ايه يا عم؟ حلوان ايه المراعي عجبك المراعي؟ حاجه محترمه لا جرب المراعي ده هيعجبك حاجه كويسه لا ولا لا؟ طيب جرب المراعي ده حلو يعتبر 100% هيعجبك يعني تمام سلام ايه ده نفسك؟ ام النبي ثلاجه؟ ان شاء الله. عندك بنت مستقبل؟ في ان شاء الله لا طيب تمام كم سيسن في يا استاذ يا عم في يا استاذ في ايه بس بعدين كده ثواني بس ثواني ماشي هدوء السلام فرحين في ده السلام فرحين في ده الفلوس جت منين؟ السلام فرحين الفلوس جت منين؟ ماشي ايه ده؟ هو عمل ايه؟ ايه ده؟ شيل الثلاجة الفلوس جت منين؟ السلام فرحين الفلوس جت منين؟ خد فلوسك جت منين الفلوس دي؟ ايه يا باشا؟ ايه ده هو حط ايده على الفلوس جاب ما اعرفش حاطط دي بتاعتي بس هو كان عطلان المفروض ان يرجع اشترى حاجات انا عطاها اشتري حاجات اشترى حاجات اهي يعني دي اصلا من حقك انت اه خدها دول بتوعنا؟ طب ازاي؟ خدها ازاي؟ خدها يعني دول بتوعي؟ طب دول جبتهم ازاي؟ أنا نفسي اعرف خلاص ما تقوليش ازاي الفلوس دي راحت منين؟ جت ازاي من فوق كده ولا؟ ما تقوليش ازاي جت منين دي؟ ايه ده؟ انا معايا ايه ده؟ انا معايا ايه؟ انا معايا بلدين انا معايا ليه كل دوت انا معايا هو طلع منديل يمسح بيه ده منديل وغزل انا معايا ده طلع منديل يمسح بيه عرق والمناديل وقع انا معايا ليه نسيت وانا معايا كتير عليا كده نسيت هو فين اللي بيحصل؟ مش عارف المناديل دي جت منين؟ ما تسالش منين انت بص انت طيب ما تسالش منين ما تقولش منين دي مش بتاعتك انا معايا ليه بتعملوا معايا كل ده انا معايا ما طلبتش من حد مناديل ليه بتعملوا كل ده انا مش عايز اقول خدهم بالبركه جميلة يا بنت ده مين؟ انا مين هو انت انت مين يا عم انت؟ انت يا عم انت ولا انت؟ ده شكله مضروب انت مرسي انا انت مرسي طب ايه انت عملت كده ازاي ولا ده من اليوم يا عم ده مين؟ ده رزق طب ايوه ولسه انا ازاي؟ بقى انا بحط ايدي على اي حاجه مش شرط على الفلوس يعني انا ضعف سؤال ضعف؟ يعني انا لو طلعت فلوس من جيبي حطيتها هنا هتتضاعف؟ بالضعف طب انت ممكن تضاعف لي الفلوس دي تاني؟ ثواني يا باشا بس مرفوع تاني ثواني بقول لك ده رزق انت مره مرة واحدة؟ بشوف انا بقى يعني انا لو حطيت فلوس اهو انت مره مش اي حد للمرزقين للطيبين ثواني بس يا باشا ده تطلع له كل اللي معاه انت لو مرزق هيتضاعفوا معاك يا عم هو عملها ازاي دي؟ الفلوس دي انت لو مرزق هيتضاعفوا معاك انا كلام واضح انت الفلوس لو دي مرزق ايه؟ هيتضاعفوا معاك ماشي هنشوف طلع كل اللي معاك انت تطلع له 200 بس لا هنشوف ده بيبقى بيضاعف ماشي انا معايا ليه عملت معايا كده اهي انا معايا اهو 200 جنيه اهي اهي بسم الله الرحمن الرحيم ايه ده؟ سؤال جرامات ده ولا ايه؟ ده جرامات ده بيقول انا قلت جرامات انا حسيت ان هي جرامات ايه ده؟ انا قلت جرامات ده طب انا نزل لي فلوس ما نزليش جرامات هنا كمان للطيبين المرزقين ماشي يا حبيبي ده جرامات لا
وزن ما تفتحهمش غرامات. طب انا ما نزلتش ده زي ليه؟ هو طيب اطيب منك بكتير. العمل بالنيات يا غالي. منك بكتير. 200 جرام. والنية 200 ساكتة. جرام. الله يبارك لك. حبيبي الله يبارك لك والله. حبيبي. انت مرزق وطيب. الشر. لا مش معنى هو اللي فضي فضي فضي. الله اكبر. ايه الله ده؟ اكبر. ده فضل يا عم مش ايه ده؟ الله اكبر. ايه في ده؟ ايه يا عم؟ هم ده دول 200 جنيه؟ اربع. هم دول 200 ده ما جنيه؟ يجيبوش 5 جنيه. لا بالراحه. لو 200 غرامات. ايوه الغرامات دي بقول لك هو اربع. بيتكلم بيه؟ هو بيتكلم بيه؟ بيضه. بيض. هو بيتكلم بيه يعني ولا ايه؟ بيضه. انا قلت 200 غرامات بيضه. ايه بيضة شكلها بيضة ايه؟ دهب؟ بديل البيضه. قول بديل البيضه. ايه؟ بيضه واحده. في قول بديل البيضه. تعبان اعمل في نفسك ولا ايه؟ خليك معاه بنتقابل بكتير بنتقابل. يا عم ثواني ما هو معايا اهو. قول بديل طب البيضه. شوف انت تعبان في نفوخك. قول بديل البيضه. شوف ممكن ينزل لك حاجه الله اعلم ينزل لك شوف الفلوس ده زي قد بديل من عليك. شيل من عليك. شيل من عليك. بديل. لا يا معلم. بس يا باشا في 200 جنيه يا رزقك. ايه؟ 200 جنيه. رزقك والله. انت ما تسال مش حقيقي والله